Hello, citizens of the world. We are Anonymous. السلام عليكم. اليوم ويانا رجعت ابو غضب واهانة مستر براك من قبل صقار ابو غضب. انت المضغوط مني يا مستر براك، لان انا اخترقتك بجوا الفيديو مالتك تعلق لي وتقول لي اني طفل مال نجرات، ومو انا الطفل، انت الطفل. لعد اذا انا طفل شلون اخترقتك انا بالنجرات؟ يعني انت عقلها، وانا همينه عادي احترمتك وما قلت اي شيء بالتعليقات وهاي، بس هاي هداية مني الك. من القحبه ابن الحاب يا شختك ورا الباب من عيري مستر براك. سم نفسك طرزان مسيحية تعبان، ديانتكم انقص ديانة، انتو ديانتكم البابا مالتكم ما انا تركض عليه عرضت له حصان. ابن القحبه ابن القحبه خوش هلا اشتقتك وتنحت انا كل الدكاترة واكثرهم دكتور نعص على كس هذا مستذكره لو لا ناب المستشفى. تعال بركان، تعال خويا. هلا السلام عليكم. السلام خويا. قارورة قارورة امك محمله باخره مال عيوره، نزل بالشق على كس امك يا ابن الفرخ، طيزك من زبدة يا الفرخ، خف عليك يا قواد يا ابن العيوره. بركان هنا وابو غضب، تقبلوا مرورنا. يلا برا. You never find a way, you'll go down and die today. Oh, what you gonna do? We are going to blow you away. Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah. رجعة بسيطة هذه للساحة، شوية نحكي جو من بعد راحة واستراحة، هجمة من عندي تحرق أم الخصم ما تخليه يعدي ويبقى حير قدامي ما يعرف كل شي يسوي. سجل حقك يلا جيب رقمك اسمك وين بيتك يا أخ مسعد، لا تظل تخربط وتهدد، لا تسوي لي ربنا ناطق وتعيش لي حياة الساقط، خليني ساكت ما أريد أطلع الحقائق، جيب خليني اسمع ايش غنيت أنت وجروبك يا أخي أحسن واحد فيكم إنجاز لس، فهمني الراب شلون يتقدم مش كاتب كل يوم تتندم على الأفكار السخيفة الكيرلس. رجعة بسيطة على ساحة نأدي بيها ونمحي الأشكال السخيفة ونرجعها حلوة نظيفة، غبنا عليكم يعني مو تفرحون، لازم كلكم تشدون الهمة وترحبون. رجعة بسيطة على ساحة نأدي بيها ونمحي الأشكال السخيفة ونرجعها حلوة نظيفة، غبنا عليكم يعني مو تفرحون، لازم كلكم تشدون الهمة وترحبون. Now, take that to your mother now. Say that you love her cause you may not recover from the slumber. A grind that you may take your number, be your line all summer, every line.